صلاح ابو اسماعيل عشان عنده رؤيه سياسيه واقتصاديه. انا هرشح حازم عشان حسيت انه صادق وشخصيته قويه. انا هرشح حازم عشان انا شايف الدستور بتاعه قبل ما نعمل الدستور القران والسنه صريح واضح وعنده رؤيه. انا هرشح حازم صلاح ابو اسماعيل عشان ما لقيتش شخصيه اقوى منه. انا سمعت الرؤيه الاقتصاديه والاجتماعيه اللي كان بيشرحها حازم ابو اسماعيل ولقيتها متوافقه جدا مع الشريعه الاسلاميه. احنا محتاجين واحد ربنا اللي يبقى رقيب عليه مش الشعب ولا البرلمان. انا ان شاء الله هرشح دكتور حازم صلاح ابو اسماعيل علشان بصراحه ما لقيتش فيه حاجه وحشه. انا مستلف ولا اخوان بس انا هرشح حازم صلاح ابو اسماعيل. انا هنتقم. انا هرشح حازم صلاح ابو اسماعيل. انا معاك.